عبر آلاف السنين كانت السلحفات البرية رمزاً خالداً للحكمة والصبر في فيتنام ببطء وتأنّن تجوب هذه المخلوقات الأرض حاملة في صمتها رسائل من العصور القديمة في قلب الثقافة الفيتنامية تمثل السلحفات البرية رموزاً عميقة للخلود والحكمة عبر الأساطير القديمة والحكايات الشعبية تظهر السلحفات كرمز للأمانة وتحمل معها الأسطورة القائلة بأنها تحمل العالم على ظهرها يروي التاريخ الفيتنامي قصصاً عن السلحفات كرمز للحماية حيث تزين المعابد والأماكن المقدسة وتحمل مكانة خاصة في التقوص الدينية والاحتفالات تمتاز السلحفات البرية بقوقعتها الصلبة والمزخرفة توفر لها حماية لمثيلة لها يصل طول السلحفات البرية إلى حوالي 30 إلى 40 سنتيمتراً تعيش لمدة قد تصل إلى مئات السنين على مر العصور اكتسبت السلحفات صفات الصبر والتأني حيث تعتبر سرعتها البطيئة رمزاً للحكمة العميقة تعيش في الأراضي المنخفضة والغابات الكثيفة في فيتنام تتغذى على النباتات والحشرات الصغيرة تستفيد من قوقعتها في الدفاع عن نفسها من الأعداء في بيئتها الطبيعية تتفاعل السلحفات مع دورة الحياة بطرق بسيطة ولكنها عميقة يربطها السكان المحليون بعلامات الفصول يعتبرونها جزءاً لا يتجزأ من التوازن البيئي يبدأ تكاثر السلحفات البرية بعملية بطيئة ودقيقة تضع الإناث بيوضها في التربة حيث تدفنها بعناية وتتركها حتى تفقس تأخذ الصغار رحلتها الأولى في الحياة بعد الفقس متحملة تحديات البقاء في بيئة قاسية السلحفات البرية بحياتها الطويلة تمثل دورة حياة متوازنة بين الأجيال المتعاقبة مع تزايد التهديدات الناجمة عن تدمير المواطن الطبيعية والصيد الجائر أصبحت السلحفات البرية مهددة بالانقراض لكن الجهود المبذولة لحمايتها أخذ في النمو عبر المحميات الطبيعية والمبادرات البيئية يسعى الفيتناميون والعالم لحماية هذا الرمز الوطني الثمين وضمان استمرارية وجوده للأجيال القادمة على مر العصور لم تكن السلحفات مجرد مخلوق بري بل أصبحت جزءا من الفلكلور الفيتنامية تزين تماثيلها المعابد والأسواق وتخلد في الفن والقصائد السلحفات ليست فقط رمزا للأرض والشجاعة بل تمثل أيضا استمرارية الحياة وروح الأمة الفيتنامية السلحفات البرية في فيتنام ليست مجرد حيوان بل هي قصة متجذرة في عمق تاريخ هذا البلد رمز للصمود والحكمة تلهمنا بأن الحياة ليست سباقا سريعا بل رحلة طويلة تتطلب الصبر والفهم العميق للعالم من حولنا مع استمرار الجهود لحمايتها يبقى هذا المخلوق رمزا حيا للأبدية ترجمة نانسي قنقر